كاين لا زواج لا والو، هي فقط تضارب مصالح، كل واحد كيقلب على المصلحة ديالو. فهاد اللي مع شيماء دابا مسكينه، اول حاجة نهار العرس جا هو ومو باه يمكن اللي جاو، ما كاين لا عمامو لا خوالو لا خوالاتو لا والو، الا شيماء جابت العائلة ديالها كاملة مسكينه، صحاب لها راه بصح عرس يا الهبيله. زعما انت كتقولي قارية و intelligente وما خليتي فين مشيتي، سافرتي، تعرفتي على ناس، ثقافات. انت كنتي l'ancienne وكان صبرتي وكان درتي شي عرس بحال يومي وطيحي في شي راجل بحال الراجل ديال يومي يكون archi milliardaire، ماشي طيحي مع واحد كاري طوموبيل، مع واحد كان كيتصيفط التصاور ديال حجرو صوفيا طالوني الله يرحمها وما بغاتش، حيت مسكينه ملي كانت كتواصل معاه في ديك الوقت، نهار قالت ليه ايوا اجي عندي لتركيا كانت بتشهاتو، قال لها قطعي لي ال ticket اللي قالت صوفيا طالوني. ناضت صوفيا طالوني قالت ليه لا خويا اسمح لي، قطعت مع العلاقة. السيد كما نقول لكم ما كاين لا زواج لا فتحه لا عدول لا ضرب صداق لا والو. جاو بالنهار شيماء جابت العائلة ديالها كاملة، هو جاب غير مو باه، ما كاين لا ماكله، الجوع والنوع، النقافه والقاع وداكشي collaboration، من غير هذوك اللي غناو وهذوك اللي هزوا اللي عطاو لهم 50%. donc هذا ماشي عرس. ثاني حاجة، الراجل اللي تيكون ملياردير ما تيكريش طوموبيل.